وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. نعم. أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. في آية وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا. نعم. أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. وفي آية أخرى وإذا قيل تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. هي هذه الآيات في آية 2000 في وجدنا. في القرآن الكريم لم يرد الفعل ألفا إلا فيما هو مشاهد. ألفا حسي مثلا، محسوس. ولذلك يقول بعض النحاة هو ليس من أفعال القلوب، قسم يدخلوها في أفعال القلوب. صحيح. وجد وألفا. قسم يقول لا، ألفا ليس من أفعال القلوب وإنما في الأفعال المحسوسة المشاهدة. هو أفعال القلوب تحس، لا غير ملموسة يعني. نعم، قلبية يستشعر بها. بها. وهي فعلا في القرآن لم ترد إلا مشاهدة يعني. سبحان الله. طبعا في كاملا نعم، هي هذه الآيات في القرآن. إنهم ألفوا آباءهم ضالين وجدوا يعني تحكم وألف يا سيدها لدى الباب في يوسف عليه السلام وبل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. هذه هي في الآية. طيب وجدنا لا، وجدنا في القرآن وفي غير القرآن وردت قلبية، وردت مشاهدة وغير مشاهدة، أشكال. يعني مثلا وجد عندها رزقا، هذا مشاهد كلما دخل عليها زكريا المحراب. ووجد عندها قوما لا يكادون، مشاهدة. هذا القرنين. ووجد الله عنده فوفاه حسابه. سورة النور. وجد. صحيح. وما وجدنا لأكثرهم من عهد، وجدهم يخلفون الميعاد. ولن تجد لسنة الله تبديلا. ولن تجد لسنة الله تحويلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. هي أشمل مثلا؟ أشمل، وتستعمل للأمور القلبية ذيك الأمور المحسوسة في القرآن على الأقل يعني. أما في غير القرآن فيها كلام من حيث اللغة. هذا اللي موجود في القرآن. هذه من خصوصيات الاستعمال أيضا دكتور فاضل مثلا. هو قسم ينكر من أن تكون من أفعال القلوب، قسم من النحاة أساسا. قسم يقول هي ليست من أفعال القلوب أصلا. أم بحسب استخدام القرآن جاءت؟ لا هم هذا حكم. هذا فهمهم. هذا حكم عند قسم من النحاة. والنحاة في ألفا في وجد هذا لا يختلفون فيها، تكون من أفعال القلوب من أفعال المحسوسة حسية. تمام. في ألفا لا، مختلفين فيها. قسم يقول هي قد تأتي من أفعال القلوب، وقسم لا، هي ليست من أفعال القلوب. في القرآن هي لم تجد من أفعال القلوب، وجدت محسوسة. نعم. ماذا ينبني على هذا؟ يعني التعبير كيف اختلف بالنسبة لهذا الأمر؟ صحيح. الواحد الذي لا يؤمن إلا به وهو مشاهد ومحسوس، معنى أقل معرفة وعلما واطلاعا بمن هو أوسع إدراكا. صحيح. ولا لا؟ صحيح. أقل طبعا بالتأكيد. ولذلك لما يستعمل ألفينا عليه آباءنا يستعملها فيما يذمهم أكثر. فيما يذم آباءهم في الذم أكثر من وجدنا. قل لي كيف؟ ما أفهم. يعني يستعمل ألف إذا أراد أن يذم آباءهم أشد مما من الحالة، من حالة الذم مختلف. قد تكون حالة أشد من حالة. صحيح ولا لا؟ صحيح. في الحالة الشديدة يستعمل ألفا، يستعملها أشد في الذم. يعني لو استعمل ألفينا آباءهم. ماذا من الآيات التي تفضلت بها الآن يظهر شدة الذم هذه مع ألفا؟ أسألها. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله. نعم.
قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ماذا نفى عنهم؟ العقل. سليم. مو العقل نفى عنهم؟ لا يعقلون شيئا. مو هكذا؟ صحيح. زين. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. ماذا نفى عنهم؟ العلم. أي الأشد تنفي الواحد عن عقله كنت مو عاقل أو تنفع عنه يقول له أنت مو عالم. نفي العقل أشد طبعا. فألفا استعمل في نفي العقل. فنفى العقل جيد، وهذاك نفى العلم. لكن العاقل ممكن أن يعلم، لكن غير العاقل مستحيل يعني. حتى لاحظ في الآية الأخرى وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. الشيطان يدعو العاقل ولا غير العاقل؟ يدعو العاقل. غير العاقل غير مكلف أصلا. صحيح. رفع عنه القلم. رفع عنه. فهذا يدعوهم يعني معنى أصحاب عقل. صح ولا لا؟ صحيح. فإذا جيد، أحسنت. جيد. إذا هو يستعمل ألفا إذا أراد أن يذم أشد بنفي العقل. الجاهليون كانوا يعلمون هذا الكلام ألفا ووجد والفروق الدلالية التي تفضلت بها الآن؟ هم قطعا يعني يستعملون ألفا عجيب فيما هو يعني في الأمور المادية أكثر محسوسة قطعا. ولذلك النحاة قسم قالوا هو ليس من أفعال القلوب. سبحان الله. إذا كل كلمة في القرآن دكتور فاضل تحتاج إلى دراسة وإلى علم غزير، يعني لا تحتاج هكذا وجهة نظر أو انطباع القارئ أو انطباع الباحث في أي القرآن الكريم. يعني هناك علاقات دلالية وترابطية وتناص داخل الآية نفسها، لابد أن تحتاج إلى علم، وأي علم. هو لازم الاجتهاد مبني على علم، ولذلك هم يذكرون يعني أصحاب علوم القرآن يذكرون شروط الذي يتصدى لهذا العلم. له شروط؟ يعني لا يأتي أحد ويقول هكذا أنا أفسر القرآن هكذا. لا كيف يعني؟ سبحان الله العظيم. يذكرون شروط عددوها.